السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. والسؤال هندسة: أوجد مساحة المظلل الأحمر. معنا هنا في مربع طول ضلعه معلوم 10 سنتيمتر. طول الضلع معلوم، وبالتالي في موجود هنا قوس هنا وقوس آخر متداخل معه، وفي جزء هنا مظلل باللون الأحمر مرموز له بالرمز إكس. المطلوب إيجاد مساحة هذا المظلل اللي باللون الأحمر. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر الشكل المعطى موجود على اليسار كما نرى أمامنا، وطبعا القوس ده على شكل إيه؟ نصف دائرة، وهنا نفس الشيء. فبالتالي هنا ده طول الضلع للمربع بيكون 10 سنتيمتر. فاحنا هنا لو جينا ان احنا نعمل عملية تقسيم، هنا هيكون ده هنا 5 وهنا 5، يبقى الضلع اتقسم هنا 5 وهنا 5. أصبحت دي على شكل هنا دي ربع هنا دائرة، ونفس الشيء أسفل هنا ربع دائرة. يعني الجزء ده طبعا لازم هيساوي الجزء اللي في الأسفل. وهنا الشكل ده عبارة عن هنا مربع هنا صغير هنا كما نرى أمامنا، وأضلاعه هنا 5 5. يعني نقدر ان احنا نحسب هذا الجزء الموجود معنا. ولو جينا نركز في الجزء ده عبارة عن ربع الدائرة، ونحن نعلم ان الدائرة مساحتها باي ار تربيع، وبالتالي ده هيكون ربع، يعني اذا بيتقسم على الاربعة. فبالتالي هنا معلوم ان مساحة الجزء المظلل ربع الدائرة ده بيساوي ايه؟ باي ار تربيع على كام؟ على 4. والجزء ده احنا قلنا ان هو معلوم مساحته لخمسة في خمسة ب25 لان على شكل مربع. وطبعا الجزء ده اللي موجود هنا معلوم ايضا مساحته، نفس الجزء الازرق ده يساوي الجزء اللي هنا. يعني احنا عندنا مساحة الجزء باي ار تربيع. اتفقنا ان هنا الار ب5، يعني اذا هنا 5 تربيع يعني 25 على الاربعة. وطبعا هنا الجزء ده ربع دائرة، هنا ربع دائرة مماثل له تماما، يعني ده ايضا 25 باي على الاربعة. فأصبح معانا المساحات كما نرى أمامنا. أنت عندك هنا مساحة المربع الصغير ده عندنا هنا 25 أهي، زائد هنا 25 باي على 4 و25 باي على 4، يعني ممكن نكتب هنا 50 باي على الأربعة. يبقى المساحتين دول مع بعض كتبناهم، يبقى المساحة دي والمساحة دي والمساحة دي زائد ايه؟ زائد الاكس ده. كل ده بيساوي كام؟ بيساوي 100. جت منين المية؟ هنا اصلا العشرة في 10 ب100 مساحة المربع ككل. يعني مساحة المربع عبارة عن المساحات المتواجدة معانا اللي احنا عملناها هنا. طيب هنبتدي ان احنا نبسط الدنيا شوية. دي نقسم ده على الاتنين يكون الناتج 2، وهنا على الاتنين يعني نص ال50 25. طيب هبتدي ان انا اطرح 25 من الطرفين. هطرح هنا 25 من الطرفين، فبالتالي هنا دي مع دي بالسلامة. اصبح معاك 25 اهي باي على الاتنين زائد الاكس. دي بتساوي كام؟ 100 ناقص ال25 يعني بتساوي 75. طيب احنا عايزين نتخلص من الجزء ده بطرح طبعا ناقص ال25 باي على الاتنين من الطرفين، ناقص ال25 باي على الاتنين من الطرفين. فالاتنين دول بالسلامة راحوا كده مع بعض، اختصرناهم. يبقى اذا هنا عندك ان الاكس قيمتها بتساوي ال75 ناقص 25 باي على الاتنين. وبالتالي طبعا ممكن ان انت تجيبها بالآلة الحاسبة مباشرة. هيكون معاك الناتج تقريبا 35.73 وحدة مربعة او سنتيمتر مربع لو انت شغال بالسنتيمتر المربع. وهذه هي مساحة المنطقة المظللة باللون الأحمر. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.